سعد الله مساكم حبايبي المتابعين. جيتكم اليوم أكمل لكم موضوع سوء الظن والتسرع في الحكم على الآخرين، وكالعادة ما لي شغل فيه من ناحية دينية وأتكلم فيه من ناحية عقلية، لأن المواضيع الدينية أو الموضوع ده بنجي له من ناحية دينية إلى أهل الاختصاص وهم اللي يتكلموا حدود وأحكام وما أدري إيش، ولكن بقول كلمة واحدة فيه دينية باختصار: إن الشخص يظلم نفسه لما يظلم غيره ويتسرع في الحكم عليه بدون ما يعرف الأسباب ولا يحلل شخصيته أو يطلع عليه بشكل عميق. يعني بدون ما يعرف شخصية الشخص وسبب التصرف اللي تصرفه كده يقوم يحكم عليه حكم غيابي، سواء هو شافه أو سمعه أو نقلوا له الكلام عن هذا الشخص. لما يكتشف هذه الشخصية والأسباب اللي خلته تسوي هذه التصرفات، يعرف نفسه أنه غلطان وظلم الشخص ويحمل ذنبه ويصير هو ظالم. عشان احنا ما نكون ظالمين ونظلم الناس ايانا، فلازم نعرف نصنف أول شيء أنواع الناس من حكم وظائفهم وطبيعة عملهم. النوع الأول في ناس تحتك بنفس جنسها أو أن هي ما إليها أي احتكاك بالجنس الآخر بغض النظر عن مستوى الوظيفة وطبيعتها. النوع الثاني هو المجال المختلط اللي فيه الميل والفيميل يتعاملوا مع بعضهم في مجال العمل، سواء كانوا في شركات، في مستشفيات، أو في الأسواق والمجمعات. الأول عادة يكون خجول في تعاملاته مع الجنس الآخر لأن تعاملاته محدودة معهم وبيكون في إطار العائلة بشكل عام أو غالبا. النوع الثاني بنقول انه اقل خجلا في التعامل مع الجنس الاخر بحكم طبيعة عمله اللي عنده زملاء من جنس اخر، او انه يتعامل مع جمهور من جنس اخر. سواء كنا من النوع الاول او النوع الثاني، طبيعة عملنا بشكل مستمر وعلى مدى السنوات تأثر في شخصيتنا وكيف نتعامل ويا الاخرين. على سبيل المثال طبعا المدرسين اللي يدرسوا الصفوف الدنيا من اول لثالث ابتدائي، او اللي يدرسوا ابتدائي بشكل عام، تختلف عن اللي يدرسوا الثانوي. ونجلس نلاحظهم بنشوف اللي يدرسوا الصفوف الدنيا والمرحلة الابتدائية عندهم سعة صدر، وان اسلوبهم يتعاملوا ويا الاطفال بشكل ودود واكبر واكثر. شخصية المدرس اللي بيكون في المرحلة الثانوية بيكون شوية شديد وشوية حازم علشان يضبط سلوك الطلاب المراهقين هذول اللي موجودين عنده. على مدار السنوات هذه شخصيتهم ما تكون داخل المدرسة بس وداخل الفصل ومع الطلاب، بتنعكس إياهم في تعاملاتهم الاجتماعية مع الناس اللي خارج في محيطهم. خلال هذا المثال بقول نفس الشيء في المجال المختلط. على مدار السنوات من احتكاك الرجل مع المرأة والمرأة مع الرجل يتغير تعاملهم حتى في محيطهم الخارجي. يصير ان الرجل مثلا يتعامل يا زميلته او المراجعة او واحدة في السوق قاعدة تبيع، تعامل اياها بشكل لبق ومرن وبكل اريحية وسهولة في التعامل. نفس الشيء للبنت اللي تتعامل في المجال المختلط مع الزميل أو المراجع أو البائع اللي في السوق، تتعامل وياه بكل أريحية، غير البنت اللي ما احتكت في مجال عملها بالعنصر. نعرف أن حدود الأدب والاحترام في التعامل تختلف نظرة الناس اللي موجودة في المجال المختلط عن نظرة الناس اللي مو في المجال المختلط. كذا لازم النوعين يراعوا بعضهم البعض، يعني اللي في المجال المختلط يراعي نظرة اللي مو في المجال المختلط، والعكس صحيح، عشان نرتقي بأفكارنا وسلوكياتنا وتصرفاتنا ونظرتنا. بشرحها بطريقة ثانية بقول إن النوع الأول لا ينظر للثاني إنه قليل أدب في تصرفاته، ولا النوع الثاني ينظر للأول إنه إنسان متخلف ومو متحضر وما يفهم. يستوجب على النوع الأول إنه ما يسيء الظن بالنوع الثاني ولا يحط في سمعته وشرفه، لأن طبيعة عمله حكمت عليه يتعامل بهذه السلوكيات والتصرفات مع الجنس الآخر. يجي يقول لي مثلا من السوالف اللي تصير في المجال المختلط واللي يسمعوه واللي خلاهم ياخذوا ذا الموقف وذي النظرة، أقول لهم ترى حتى المجال الغير مختلط في نفس المشاكل وفيه السوالف. ما أتعمق في الموضوع، لكن عشان أوضح الصورة بشكل سطحي، ترى الأشياء السلبية وسوء الظن يحصل مو بس في الأماكن المختلطة، حتى الأماكن اللي مو مختلطة بين نفس الجنس. نعرف أن البنات اللي يشتغلوا في التسويق أو المبيعات طبيعة عملهم تجبرهم أو ألزمتهم أنهم يكونوا مبتسمين ومرحين، يتعاملوا ويا الزبون بكل أريحية، ما يعني أنهم مو زينين. الشيء ينطبق على الكادر الصحي الموجود في المستشفيات، طبيعة عملهم حكمت عليهم أنهم يتعاملوا ويا زملائهم بكل أريحية ويا المرضى بكل ودية، وما يعني أنهم مو زينين. ختام موضوعي: لا تسيئوا الظن بالآخرين ولا تتسرعوا في الحكم عليهم، لأن الظلم ظلمات يوم القيامة، وهذا قوله تعالى.